اهلا بيكم معانا في فيديو جديد. النهارده هنتكلم فيه عن الفايبرومالجيا والزواج، الفايبرومالجيا والعلاقة الجنسية، الفايبرومالجيا ودور الشريك المتزوج من مريض الفايبرومالجيا. خليكم معانا بعد الفاصل. زي ما وعدتكم المرة اللي فاتت ان احنا هنتكلم في موضوع محدش اتكلم فيه قبل كده خالص، الفايبرومالجيا والزواج. ناس كتير بتقعد تتساءل، هل مريض الفايبرومالجيا يقدر يتزوج ويقدر يكون أسرة ويقدر يقوم بأدواره كزوج وكشريك ولا لأ؟ وهل كمان بتقابله عوائق؟ وإيه هي العوائق وإزاي يتغلب عليها؟ خلينا نبدأ بأول حاجة، وهي هل مريض الفايبرومالجيا يتزوج ولا أحسن إن هو يقعد عازب؟ مريض الفايبرومالجيا ينفع يتزوج، ينفع يكون أسرة عادي جدا، وينفع كمان يقوم بدوره في الأسرة بتاعته، ولكن تحت شوية شروط هنحطها مع بعض لازم نتفق عليها مع الشريك بتاعنا قبل ما ندخل في علاقة الزواج، علشان خاطر الزواج يكون بصورة متوازنة، وعلشان نتحاشى ونبعد عن المشاكل اللي ممكن بعد كده تظهر. تتأثر الحياة الأسرية بأكملها بمرض الفايبروميالجيا. لو في أسرة فيها مريض فايبروميالجيا، كل فرد من أفراد الأسرة دي الدور بتاعه بيتغير. دور الزوج بيتغير لو متزوج من مريض فايبروميالجيا، ودور الزوجة بيتغير لو متزوجة من مريض فايبروميالجيا. فدي أول نقطة لازم تؤخذ في الاعتبار، هي لازم الشريك يعرف دوره كويس، لازم يعرف إنه هيتضاف عليه مسؤوليات إضافية عن المسؤوليات الطبيعية اللي المفروض تكون عليه. لازم وانت بتقرر تاخد خطوة الزواج تبقى عارف انه هيبقى عليك عبء اضافي لو تزوجت من مريضة فايبروميالجيا. لو العكس طبعا برضو نفس القصة. لازم كمان يتاخد في الاعتبار دور تخطيط الرعاية، مين اللي هيبقى بيرعى الاولاد ويرعى البيت. عادة الازواج ما يعرفوش القصة دي قوي، فلو انت هتتزوج من مريضة فايبروميالجيا لازم يبقى عندك قابلية انك تساعد في رعاية الأطفال. كتير من الأزواج بتزيد عليهم أعباء داخل المنزل بعد إصابة زوجاتهم بمرض الفايبروميالجيا، وكتير من الزوجات بيبقى عليهم أعباء العمل وجلب المال وترتيب الماليات للأسرة بعد ما يبقى الزوج هو مريض الفايبرو. أوقات عليك دور إنك تقوم بدور الشريك، تقوم بدورك الطبيعي وتقوم بجزء من دور الشريك المريض. لازم كمان تتعلم تشوف احتياجات شريكك المريض. ده امر مهم جدا، لانه المريض وخصوصا مرضى الفايبروميالجيا نظرا لحساسيتهم الزايده والخجل عندهم احتياجات مش قادرين يعبروا عنها، عايزين حاجات معينه ومش راضيين يطلبوها. علشان كده لازم الشريك يتعلم انه يبقى بيشوف احتياجات شريكه التاني المريض بالفايبروميالجيا. الشريك عليه امر مهم جدا، وهو انه يحاول يجمع معلومات قدر الامكان عن المرض، يحاول يجمع يشوف النفسية والاعباء الجسدية والاعراض الجسدية، يحاول قدر الامكان يبقى ملم بتفاصيل المرض، علشان يوم ما يشوف زوجته او يوم ما تشوف زوجها المريض عنده تعب معينة يبقى بيحتمله، يبقى بيبقى فاهم هو في ايه دلوقتي، يتعامل بصدر رحب وما يأثرش بالسلب عليه، ويبقى عارف ما يحطوش في ضغط نفسي اضافي يحمل عليه، يبقى عارف كل الامور دي. عايزه اقول لكم حاجه مهمه، انه عدم الفهم وعدم المعرفه الكويسه بالمرض بتخلي تفكك اسري يحصل كتير. يبقى السبب هو انه الشريك مش عارف طبيعه المرض كويس، مش عارف يتعامل ازاي مع المريض اللي موجود في البيت. فعلشان كده وانت داخل في ارتباط لازم تعرف شريكك كويس بمرضك. ولو شريكك هو اللي بيسمعني دلوقتي لازم تعرف مرض الفايبروميالجيا جيدا بكل تفاصيله. كلامي دلوقتي للشريك اللي هيتزوج من مريض فايبروميالجيا. اي تغيير في حياة الانسان بيحتاج فترة للتكيف، كمان مرض الفايبروميالجيا بيحتاج وقت للتكيف معاه. علشان كده لو لسه داخل في علاقة شريكك فيها مريض لازم تعرف انه في فترة من التكيف لازم تقضوها سوا،
تتكيفوا مع ظروفكم الجديدة حسب المرض. إعادة تعريف الأدوار، كل واحد هيبقى ايه دوره. زي ما قلت من شوية، مريض ومريضة الفايبرومالجيا بسبب الارهاق وبسبب الاكتئاب وبسبب الالم الجسدي بيتعرضوا لان هم يبقوا بيفقدوا القدرات الجسدية، بيفقدوا العلاقات الاجتماعية، بيميلوا للعزلة وبيميلوا للخمول، بيحصل زيادة في الوزن خارجة عن إرادتهم، بيزيد شعورهم بالعجز وعدم الرضا عن نفسهم، وبيزيد شعورهم بتدني القيمة الذاتية، قيمتهم في عينيهم بتقل. فدورك كشريك دعم الشريك لشريكه المريض لازم تبقى عارف الأمور دي كويس. اغلب مرضى الفايبرو بيختاروا ان هم يخفوا مرضهم ويخفوا اعراضهم عن المجتمع اللي حواليهم، حتى الاقرب الناس ليهم وللاصدقاء بيختاروا ان هم يخفوا المرض ده، لانه مش كل الناس تعرفه اولا، ولانه الناس بيشوفونا طبيعيين وعاديين، فمحدش هيفهم ومحدش هيقدر، وهيقولوا ماله ما هو كويس ومالك ما انت كويسه اهو، ومش هيبقوا عارفين بالالم الحقيقي اللي احنا بنشعر بيه. عشان كده معظم مرضى الفايبرو بيداروا. دلوقتي هنتكلم عن العلاقة الجنسية في مرض الفايبروميالجيا. بما ان في نقاط ألم كتير منتشرة في جسم مريض الفايبروميالجيا، واغلبها وجزء كبير من نقاط الألم دي بيبقى حوالين منطقة الحوض وأسفل الظهر، فإذا العلاقة الجنسية قد تتأثر بعض الشيء، لكن مريض ومريضة الفايبروميالجيا قادرين على إقامة علاقة جنسية سليمة. علشان كده لازم الشريك يعرف النقطة دي كويس، إنه في نقاط ألم موجودة في جسد المريض شريكه، موجودة في منطقة الحوض، موجودة أسفل الظهر، موجودة عند مفاصل الوركين، وطبعا ده بيحدث ألم بعض الشيء، طبعا بيأثر. أوقات الألم بيبقى يفوق الاستمتاع، علشان كده بتميل بعض السيدات ان هم يقللوا الموضوع شوية، سواء ذكر أو أنثى. طبعا الرجال بيفرق معاهم أكتر النفسية، إذا كان الأمر النفسي، لو الرجال مصابين الفايبروميالجيا نفسيتهم متأثرة بأي العامل النفسي ده بيأثر على أي شخص عادي. فنفس الحكاية مريض الفايبروميالجيا العامل النفسي بالنسبة له أمر مهم جدا في العلاقة الجنسية، لكن لا يتأثر جسده نهائي بمرض الفايبروميالجيا. أثناء العلاقة الجنسية وأثناء الجماع بيتم تقلص في بعض العضلات حول منطقة الحوض عند مريض الفايبروميالجيا، ده شوية بيبقى مؤلم، ألم محتمل طبعا، ولكن ممكن لو زاد قوي عن حدود الاستمتاع، فعلشان كده بيؤدي لانخفاض تدريجي في الرغبة الجنسية، ولكن هم قادرين على إقامة علاقة جنسية. الموضوع بيتقلب لموضوع رغبة، مجرد رغبتهم في إقامة العلاقة الجنسية ممكن يبقى بيقل شوية، ودي هنشوف حلولها ايه. مهم طبعا انه الشريك يبقى عارف انه لو مريض الفايبروميالجيا عنده هجمة معينة في الوقت ده، او تعبان عضلاته قايمة عليه زيادة عن اللزوم، الألم محتد عليه زيادة، لازم يراعي النقطة دي كويس. لو رعاها كويس مش هيبقى بيمثل عبء على شريكه المريض. إصرار الشريك في المجال الجنسي بيخلي المريض يحس بخطورة من العلاقة، وبيخلي المريض يحس بعبء إضافي من الزواج، وده بيأثر على نفسيته وعلى جسمه زيادة بالسلب. ممكن يحصل خلل في الوظيفة الجنسية، وده بيرجع مش لعجز جسدي ولكن لعجز نفسي، فبيبقى فيه انخفاض عام في النشاط الجنسي، بيبقى فيه انخفاض وانعدام رغبة تجاه الجنس، بيبقى في فقدان الإثارة وفقدان الاهتمام بالجنس، وده بيرجع طبعا للاكتئاب. ممكن يبقى في ألم لدى البعض في الأعضاء التناسلية. ومن العوامل المؤثرة جدا على العلاقة الجنسية هي الأدوية اللي بياخدها مريض الفايبروميالجيا، منها حاجات بتبقى
بترخي العضلات، وده بدوره بيقوم بقلة الإثارة، بالخمول والتعب والاحتياج للنوم. بيبقى موجود في الأدوية اللي بترخي العضلات، وبيبقى موجود في أدوية الاكتئاب. طبعا مريض الفايبروميالجيا كمان بيبقى عنده الطاقة محدودة. لو مثلا زوجتك مريضة فايبروميالجيا وهتبقى بتقوم بدور طبيخ في خلال النهار او بدور عمل اي مجهود، لا تنتظر منها في المساء مثلا ان هي تقدر تقيم علاقة جنسية. والعكس، لو انت زوجك مريض فايبروميالجيا ونزل شغل خلال النهار، ما تنتظريش منه انه يبقى راجع بكامل طاقته انه يقدر يقيم علاقة جنسية بعد كل التعب ده. من الامور اللي بتؤثر جنسيا هي انه المريض بيبقى واخد فكرة خاطئة عن جسده. فمثلا الراجل يبقى عارف انه بما انه مرض بيصيب العضلات، فاكيد كمان هيصيب اعضائه التناسلية. والمرأة نفس القصة، بما انه الالام عندها في منطقة الحوض مش هتقدر تبقى بتقوم بدورها كزوجة في العلاقة الجنسية. كمان عدم قبول الزوجات لأجسادهم بعد زيادة الوزن، وعدم قبول الأزواج لأجسادهم بعد زيادة الوزن، ده كمان بيمثل عائق نفسي، إنه عدم الرضا عن الجسم بعد زيادة الوزن سواء في الأزواج أو الزوجات. اتكلمنا عن صعوبات العلاقة الجنسية، دلوقتي هنتكلم عن إيجابيات العلاقة الجنسية وتأثيرها على مريض الفايبروميالجيا. العلاقة الجنسية بتأثر إيجابيا على مريض الفايبروميالجيا نفسيا. يعني نفسية مريض الفايبروميالجيا بترتفع جدا، لأنه ده الطبيعي في أي بني آدم عادي، إنه بيفرز هرمون السعادة أثناء ممارسة العلاقة الجنسية، فبكده مزاجه بيبقى أفضل، بيتحسن كتير. نقطة مهمة في الإيجابيات هي إنه دعم الشريك لشريكه المريض وتوطيد العلاقة، ده أمر مهم جدا نفسيا لمريض الفايبروميالجيا. الرضا عن العلاقة الجنسية تحديدا من الزوج أو الزوجة تجاه مريض الفايبروميالجيا، الرضا ده بيكون راحة نفسية كبيرة وعميقة جدا لدى مريض الفايبروميالجيا. وقتها بيحس انه هو ما عندوش اي شيء بيعوقه. عدم التكيف ممكن يبقى سبب توتر لمريض الفايبروميالجيا. لازم الشريك يبقى متكيف معاه، لازم يبقى متفهم ظروفه الصحية والنفسية والجسدية. العلاقة الجنسية تشمل اتحاد نفسي وجسدي للشريكين، علشان كده التكيف المشترك بين الشريكين بيبقى مصدر دعم لمريض الفايبروميالجيا. لو في تواصل بيقرب الزوجين من بعض نفسيا، بيخليهم يحسوا ان هم حلفاء، ويخليهم يحسوا ان هم في فريق واحد ضد عدو وهو المرض. امر مهم كمان هو دعم الشريك بالكلام اللفظي اللي بيشجع على إقامة العلاقة. الكلام السلبي المحبط، الكلام اللي فيه إحساس باللوم والتقصير تجاه الأسرة، دي حاجة بتخلي مريض الفايبرو يبقى بيميل للعزلة أكتر، بيخلي الإحباط عنده يزيد، وبالتالي رغبته الجنسية تقل. علشان كده الدعم اللفظي كمان، عدم إلقاء اللوم، دي حاجات بتفرق كتير. ازاي نتخطى العوائق الجنسية دي؟ اول حاجة هي ان احنا هنبعد مواعيد مضادات الاكتئاب عن مواعيد اقامة العلاقة الجنسية. لو هتبقوا بتمارسوا العلاقة الجنسية في وقت معين، يفضل انك تبعد مواعيد المضادات للاكتئاب، ادوية ارتخاء العضلات، تبعدها عن موعد العلاقة الجنسية. طبعا لازم يبقى في تغيير الى الاوضاع الجنسية الملائمة لآلام العضلات. عدم ممارسة الأوضاع المؤلمة زيادة للعضلات، ده بتفرق طبعا لو رجل ولا امرأة. كل واحد هيقدر يكيف أموره حسب دوره في العلاقة الجنسية. لو الموضوع تفاقم في انعدام الرغبة الجنسية،
ممكن يبقى في استشارة طبيب بخصوص انك تاخد مكملات هرمونية، التستوستيرون والاستروجين. بينفع نبقى بناخد رأي الطبيب إذا كنا بنحتاج لمكملات هرمونية ولا لأ. التستوستيرون والاستروجين دول بيساعدوا على رفع مستويات الرغبة ورفع مستويات الطاقة. طبعا كمان في علاج وهو استخدام المزلقات من الصيدليات، دي أمر برضو بيساعد في تخفيف الآلام والتوتر الجسدي. نيجي لأهم نقطة وأهم علاج جنسي وهو التواصل المفتوح بين الزوجين. لازم يبقى فيه تواصل بشفافية تامة عن الأمور المزعجة بالنسبة للمريض وعن الأمور المزعجة بالنسبة للشريك الغير مريض. يعني يبقى فيه تواصل مفتوح، خط مفتوح بينهم، التكلم بحرية كاملة، لانه مريض الفايبروميالجيا بيبقى حساس، ممكن ما يبقاش بيتكلم بكل اللي عنده. ممكن لو مريضة الفايبرو منزعجة من العلاقة ما تتكلمش وما تقولش، لكن تبعد وتاخد جنب بعد كده وتقلل من العلاقة. فعشان كده يفضل انه لو حضرتك مريض او مريضة فايبرو تبقوا بتتواصلوا بشفافية وبحرية مع ازواجكم علشان تقدروا توصلوا مع بعض إقامة علاقة جنسية سليمة واستمرار حياتكم الزوجية بصورة طبيعية. التحدث بصراحة عن عدم الرضا، عن الأوضاع المتعبة. في كمان علاج وهو استخدام المساج والتدليك، بتفرق في حدة أعراض الألم المرتبط بالأعصاب، ودي طبعا حاجة برضو بتفرق جنسيا. وخلاصة الأمر هو انه الازواج بيحتاجوا الى الابداع في تغيير نمط حياتهم الجنسية. ده امر بيبقى فيه زيادة اثارة وزيادة استمتاع، بيبقى فيه زيادة رغبة، بيبقى فيه تجديد. التجديد والتغيير في العلاقة الجنسية امر بيفرق جدا نفسيا، بيخلي فيه رغبة تزيد، بيخلي فيه اهتمام بالعلاقة الجنسية. سؤال مهم قوي: هل مريض الفايبروميالجيا يقدر يتجوز مريضة فايبروميالجيا ولا لا؟ هل يقدروا يتزوجوا هما الاتنين مرضى؟ هقول لكم السلبيات والايجابيات وليكم حرية الاختيار. اولا السلبيات: لو انت مريض فايبروميالجيا مش هتقدر تبقى بتخدم زوجتك، مش هتقدر تبقى بتساعد في الحاجات اللي هي هتأثر فيها، والعكس صحيح. لو انتي مش هتقدري تساعدي في الامور اللي جوزك هيأثر فيها، لانه انتوا الاتنين مرضى وتعبانين. تاني حاجة هي انه عرضة الاولاد والعامل الوراثي هيزيد، جيناتهم هتبقى فيها احتمالية اكبر للاصابة بالفايبروميالجيا. كمان هتبقوا نفسياتكم لو ضعفت في وقت انتوا الاتنين، مين هيبقى بيقدر يتحمل التاني؟ هيبقى في عرضة اكتر للانفصال والطلاق. لو النفسيات متوترة هيبقى فيه عرضة لمشاكل أكتر بكتير، بدل من إنه يكون واحد بس هو المريض فالتاني يمتص توتره وغضبه ويمتص المشاكل. لا، كده هيبقى الاتنين هيبقى عندهم قابلية للعصبية وقابلية للتوتر الشديد، فيبقى المشاكل أكتر معدلها في البيت. نيجي للإيجابيات: لو الاتنين مرضى فايبروميالجيا وتزوجوا، أولا هتبقوا انتوا الاتنين مقدرين تعب بعض، هتبقوا مدركين الألم اللي في أجسادكم ومصدقين بعض، ودي حاجة بيفقدوها أزواج كتير في الفايبروميالجيا، إن هما ما بيبقوش عارفين كم المعاناة وكم الألم، بل بالعكس في أزواج يفتكروا إن زوجاتهم بتدلع، وفي زوجات بتفتكر إن أزواجهم بيتدلعوا. كمان هيبقى في حساسية تجاه بعض، لأنه الاتنين هيبقوا حساسين، فهيحاولوا يصلحوا قدر الإمكان المشكلات علشان يخففوا من على بعض. لو كان الفيديو مفيد بالنسبة لكم مستنياكم تشتركوا في القناة وتعملوا لايك، وكمان تشيروا الفيديو علشان خاطر المعلومات توصل لناس كتير ممكن تبقى محتاجاها. دمتوا في صحة وسعادة واستقرار. سلام.